بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله غنوريكم طريقه باش تحسبوا نهايه فيها داله الجزء الصحيح او لا بارتي اونتيير. دونك بغينا نحسبوا هذه الليميت هادو. نبداو بالليميت الاولى اكس يساوي الى زائد ما لا نهايه ديال اكس او دو اكس. اول حاجه ملي تكون عندكم لا بارتي اونتيير غتستحضروا هذه العلاقه. ديما غنبدا نخدم بالتقطيع الا في حالات خاصه. دونك او دو اكس اصغر او تساوي اكس واكبر قطعا من اكس ناقص واحد. انا شنو عندي انا هنايا اكس، دونك خصني نضرب هنايا في اكس. عندي اكس يساوي الى زائد ما لا نهايه. ملي يكون عندكم اكس يساوي الى زائد ما لا نهايه يعني ان اكس عدد موجب، غنضرب ما غتغيرش المتفاوته. الا كان عندكم في ناقص ما لا نهايه اكس راه سالب، غنرد ليه الباقي، خصني نغير المتفاوته. دونك اكس او دو اكس inférieur ou égal à x carré supérieur strictement à x carré moins x. دونك هنايا غنحاول نطبق التيوريم ديال لي جوندار. اشنو غندير؟ غنضرب الى حسبت النهايه ديال اكس كاري في زائد ما لا نهايه شنو كتساوي؟ اور ليميت ديال اكس كاري لوغسك اكس طون فيغ بليس لانفيني شنو كتساوي؟ كتساوي بليس لانفيني. اي نفس الشيء ليميت ديال x carré moins x lorsque x tend vers plus l'infini. C'est exactement plus l'infini. هنايا راه هذه داله لي بولينوم، كناخذ دوغري المونوم اللي عنده دوغري كبير. ملي كتكون عند حدودي كناخذ غير الحد اللي عنده دوغري ديالو كبير. دونك سي بلس لانفيني. دونك هذه بلس لانفيني وهذه بلس لانفيني، فورسيمون x carré دو لا ليميت de x e de x lorsque x tend vers plus l'infini, c'est exactement plus لانفيني. اون جينيرال هذه هي الطريقه اللي غنبقى ندير، غنبدا غير التقطيع ونخدم. مي كاينين حالات خاصه غنوريهم لكم. دونك المره الثانيه ليميت شنو عندي انا هنايا او دو اكس. دونك ديريكتومون التقطيع ديال او دو اكس اصغر او تساوي اكس واكبر قطعا من اكس ناقص واحد. هنا كنكتب هذا العدد اللي كان عندي الوسط، الا كانت عندي واحد على اكس غندير هنا واحد على اكس وندير هنا واحد على اكس. دونك غندير ناقص يعني غنضرب متفاوته في ناقص غتعطينا، باغي تقلبوا غتجيني هنا ناقص اكس وهنا واحد ناقص اكس. دونك غنزيد اكس يعني اكس موان او دو اكس، غنزيد اكس في الاطراف بجوج. ملي غنزيد اكس هنا تعطيني زيرو، ملي غنزيد اكس هنا تبقى ليا واحد. دابا غنقسم على اكس كاري بلس 1. دونك غنقسم هنا على اكس كاري بلس 1 ونقسم على اكس كاري بلس 1 ونقسم على اكس كاري بلس 1. دونك شنو هي ليميت ديال هنايا؟ اصلا زيرو ملي غنقسم هو يعطيني زيرو. اكس موان او دو اكس سور اكس كاري بلس 1 وهنايا 1 سور اكس كاري بلس 1. دونك هنايا زيرو. الليميت ديال اكس كاري بلس لانفيني تعطيني بلس لانفيني، 1 سور بلس لانفيني تعطيني زيرو، يعني فورسيمون النهايه ديال هذه غتكون هي زيرو. دو ليميت ديال x moins e de x sur x carré plus 1 lorsque x tend vers plus l'infini, c'est exactement 0. علاش؟ حيت هذا محصور ما بين جوج ديال الزيرويات، دونك فورسيمون كيساوي 0. نمروا للنهايه الاخرى. دابا غاسين x racine x e de 1 sur x. Ok. Donc il a خدينا 1 sur x. E 1 sur x محصورة ما بين 1 sur x و 1 sur x moins 1. هنا كتكون ستريكتومون هنا e égal. دونك شنو غندير؟ خصني نضرب في الغاسين. الغاسين راه بوزيتيف. غاسين x e 1 sur x. هنا تجيني غاسين x sur x وهنايا غتجيني غاسين x sur x moins racine x. Très bien. أنا عندي x هنايا، من الأحسن غنختبر نشوف شنو تعطينا. غتعطينا إلا جينا نحسبو النهاية شنو غتعطينا؟ x tend vers 0 بلس. دونك غتجيني هادي 0 بلس غتجيني 1 سور. دونك من الأحسن نختبر هادي باش تجيني باينة x e de 1 sur x غتجيني 1 sur racine x وهنايا strictement désolé. Donc غتجيني 1 sur racine x moins racine x. دونك إلا جيت نعوض غتجيني 0 بلس، غتجيني هنايا بلس لانفيني وهنايا. دونك غنعوض 0 بلس
غاسين ديال 0 بلس عطيني 0 بلس، دوك غتعطيني هنا بلس لانفيني موان 0، وهنايا خلاص تبقى لي الداله اف دو اكس ديالي، وهنايا 0 بلس لانفيني. دونك اف دو اكس محصوره بين بلس لانفيني و بلس لانفيني، فورسيمون الليميت ديال هادي غتكون هي بلس لانفيني. دونك انا ما غنكتبش هادشي، دونك غندير اور لا ليميت 1 sur racine x lorsque x tend vers plus l'infini كتساوي الليميت x tend vers plus l'infini ديال هذا 1 sur racine x moins racine x كتساوي plus l'infini. دونك فورسيمون هادي limite ديال racine x e de 1 sur x égale plus l'infini x tend vers plus l'infini. دونك هادي الطريقه. نمروا النهايه الاخرى هادي بنفس الطريقه كيف ما خدمت هادو ثلاثه، ندوز لكم من هادي اللي مغيره. دابا بغينا نحسبوا لا بارتي. الا جيت ندير التقطيع شنو غتعطيني؟ او دو اكس موان زان، غنقسم على اكس غتجيني او دو اكس سيغ اكس، هنايا 1 وهنايا غتجيني 1 موان 1 سيغ اكس. الا مشيت نحسب في 0 بلس هذه غتجيني 0 بلس، يعني هذه غتعطيني بلس لانفيني مع هذه غتعطيني موان لانفيني، غتجيني موان لانفيني صغار من او دو اكس سيغ اكس صغار من 1، ما غتعطيني حتى شي حاجه. انا خصني نفس داكشي اللي كان هنا يكون هنايا، دونك هذه ما نافعاش في هذه الحاله، ما غتنفعنيش التقطيع. دونك هادشي ما صالحش ليا، خصني نشوف شي طريقه اخرى. لاحظوا معايا عندي اكس يؤول الى صفر زائد، هذا هو المنحنى، هذا هو المستقيم العددي، يعني اكس يؤول الى صفر زائد يعني اكس يقترب من صفر ولكن على اليمين. دونك ممكن ناخذ اكس في هذا المجال هذا صفر واحد، دونك غناخذ سوا اكس ينتمي الى المجال صفر واحد. علاش؟ حيت اكس قريب من زيرو ولكن على اليمين، دونك فورسيمون راه كاين في هذا المجال هذا. دونك شحال كتساوي لا بارتي اونتيير في هذا الانترفال هذا؟ كتساوي زيرو. دونك فورسيمون الا خديت هذه هي اف، دونك اف دو اكس في هذاك الانترفال غتساوي ليا زيرو، زيرو سيغ اكس، دونك اف دو اكس ايكال زيرو. دونك فورسيمون هذيك لا ليميت او دو اكس لوغس اكس tend vers 0 plus c'est 0. حصلا حيت الداله اصلا كتساوي 0 في هذا الانترفال هذا. بالنسبه للاخرى دابا x tend vers 0 moins c'est-à-dire à part هنايا 0 كيقترب لي من هاد الجهه، يعني كان في الانترفال موان 1 0. دونك x appartient soit x appartient à l'intervalle moins 1 0. دونك شحال لا بارتي اونتيير دو x هنايا؟ كتساوي ليا moins 1، دونك او دو x سيغ x كتساوي moins 1 سيغ x. دابا عادي ممكن نمشي نحسب الليميت، هي لا ليميت دو او دو x سيغ x lorsque x tend vers 0 moins c'est moins 1 sur 0 moins اللي غتعطينا المجموع يعطيني بلس لانفيني. دونك النهايه هذه كتساوي 0 وهذه كتساوي بلس لانفيني. تري بيان. دونك هذه هي الطريقه. بقى واحد لاستيس اللي غتحتاجوه. دونك الا كانت عندكم اكس باغ اكزومبل اكس تون فيغ بلس لانفيني، دونك وعندكم لا بارتي اونتيير ديال 1 سور اكس. دونك 1 سور اكس لاش كيقول ليا؟ ملي اكس يا الى زائد ما لا نهايه، دونك 1 سور اكس غيقول ليا 0 ولكن 0 بلس. دونك لانترفال 1 سور اكس غيكون ليا في لانترفال 0 1. ردوا ليها البال. الا كانت عندكم لا بارتي اونتيير ديال 1 سور اكس وما نفعتنيش الطريقه ديال التقطيع غنستعمل هذه. دونك لا بارتي اونتيير هذه غتساوي ليا 0. دونك نتمنى انني كنت فتكم في هذه لا بارتي. ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيم.